الفلاح وثم غاديك كامل كيف تعرفها معناها يعني باش يفرغ وناخذ ال échantillon. اخذ العينات احنا كل عام نعملوا في formation عندي والحكومة ياخذ العينات كلها كله عاد معاوننا. هو احنا مش معاوننا، احنا mandataires de l'OFPRA، احنا لا يعطي الصحة. هذه مكان توا تحولها ماشي للطاحون. كيف الكاميون يوزن فارغ يمشي هنا ياخذ سي بشير. سي بشير نشكره كله mandataire de l'OFPRA وهو اللي عاون فينا سي بشير. ما خذيت الفلوس ولا لا؟ ترى هذا بعد ياخذ avec sondage انا آلية نعملوا وتوزن من جديد عن طريق ياخذوا واحد échantillon، واحد عند الجوان، واحد عند المطعم، واحد عند احنا quatre échantillons، والاخر يبقى في ال litige اذا كان صارت معناها اشكال اللي حولها تصير حتى منه. donc هذه تو احنا بدينا l'expédition هذه الاولى ولا الثانية؟ هذه الثانية خاطر هنا la majorité نتاع ال moissonneuses batteuses هنا براك. donc العملية سريعة برشا. في ال sac ما عادش pratiquement ما عادش. donc والماكينه غالية، donc ال circuit نتاعنا نحب يكون سريع برشا ما ثماش معناها صف. يعطيه الصحة سي معناها ديوان الحبوب اللي جا قاعد معناها قاعد يمشي. هذا بشير direct نفتحونه معناتها ماهوش ضيع، هذا ضيع. احنا نبيعوه للديوان والديوان يبيع على الطاحونه. الجمعة الجاية لازم نتعداو بال repli يولي direct يمشي. الجمعة الجاية باش نتعداو بال repli. الجمعة هذه vente directe. السيد الوزير معناها نبيعوا للديوان الحبوب، توا احنا البيع نتاعنا لديوان الحبوب، اما الديوان يبيع الطاحونه اما هو يربح السلفية. اما هو يتعدى طول. donc une fois خذينا les échantillons من هنا فلاح باش يصححنا في عندك الراس يصح فيها اللي هو هذا l'échantillon تاعها plombé، وبعد نمشوا لقاعة العينات ونصير العينات نحفظ العينات اللي كلها ورانا، وبعدين تصير معناها عملية تحليل الصحة. تحليل laboratoire. طيب هذا هو فندق. ها؟ الحل نتاعك انت تحكم، انت تحكم بين الفلاح وانت تمثل الفلاح، حتى مو تحكم الحل نتاعك. الحمولة تاع الشارج. حالة استثنائية هذا شهر شهر ونص من 60. خلي فيها الباب هذا الباب هذه خليناها باش نفتحها من فوق ونعملوا احنا هنا ركزنا برك على هذه البيس. معناها الشرط البيس ان شاء الله qualité الحمد لله. qualité خشينه خير ما كان. وبين بعض نغطيو الباج اذا كان كان عندنا الامكانيات. عمل يجوري. أخير سهول. احنا حاضر. العادة بالنسبة للاستثناء عندنا زراعة بالنسبة للآلاف عملنا 53 كليات، donc عملنا 17000 وزراعات صناعية عملنا 8000. التغييرات السابقة بالنسبة لنا احنا منهم 3 مراكز التجميع كما حكيت مرة أخرى، مراكز التجميع.